والحمد لله منين الناس عاقت، الحمد لله مني ولات كتعرف هاد الانسان هذا شنو كيسوى، والحمد لله منين الناس دابا عاقت. ولاو البنات كيطلعوا تيقولوا له يا النصاب، ولاو البنات كيطلعوا تينقيو ليه ودنيه، ولاو الرجال كيطلعوا كينقيو ليه ودنيه. ايوا لاباس منين عقتو بيه وعرفتو شنو كيسوى هاد السيد هذا راه ما فقيه ما والو. هذا باش نكونوا واضحين، هذا راه تابع الدعم. هذا ملي كيشجع قمار وكينصب على ذوي الاحتياجات الخاصة راه ما فيهش ذره الايمان وما فيهش ذره ديال الرجولة. هذا باش نكونوا واضحين. واش كطلع عنده البنت في الليل كيصيفط لها audio كيبدا يتصر عليها، واش هو تيطلق لك الراي كيبدا يشطح عليه. وشحال من واحد تيقول لك الفقيه الا كيجوج، اش يجوج؟ اش جوج راسو بعدا باش يجوج، والكذوب 7-0. ولا باس منين عقتو، لا باس منين عقتو. شي كاع اللي كطلع عنده والله ما فيها غرام د النفس، بالله حق الله. شي بنت حره، حره بنت عازة راسها والله ما تطلع عنده، حيت كاع اللي كطلع عنده راه الدل هذاك. غير باش نكونوا واضحين، بحال كتعطي راسها في شي سوق كتمشي تباع، وهذاك الشيء اللي كدير فاش كطلع عند هذا السيد هذا. قال لك فقيه، قال لك واش اللي حامل كتاب الله كيدير بحال هكا؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واش نقول لك الفقيه، دابا تجيب الربح انت، تبقى غادي بحال هكا تجيب الربح شي نهار.